السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات المغربية. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني وكيخليو لي تعاليق زوينة. اكتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، فضلا وليس امرا ديري لي abonner و like وشاركي الوصفات ديالي مع العائلة ديالك. بسم الله على بركة الله. اليوم نحضر معكم الكسكسو بالدجاج كروازي. هاد الكسكسو غنحتاجو ليه دجاجه صغيرة كروازيه، كيلو ديال الكسكسو، عندنا القرعة حمراء، عندنا القرعة خضراء، اللفت، خيسو، قريعه، بصله، عندنا حبه ديال المطيشه، الدجاج ما كيبغيش مطيشه بزاف، عطريه، عندنا البزار، معلقه ديال المروزيه ديال الدجاج، نص معلقه كبيرة ديال السمن بلدي، الملحة، ضامه الزعفران. اول حاجة دابا غنعطرو هاد الدجاجة هي الاولى ونخليها واحد الساعة بالمكانه، عاد نصبها. درت شوية ديال الزيت مع هاد العطريه، كنجيوها هنا لهاد السر ديالها نشرحو. ندخلو فيه العطريه، دابا هاد الدجاجة غنخليها الساعة بالمكانه بين صوت الخضرة والكسكسو بالزيتون، عاد غنرجع نصبها. الكسكسو ندير ليه واحد المعلقة ديال الزيت، شوية الملحة، نخليه هنايا نغطيه، نخليه يشرب هاد الماء، نكبرو ونصف هاد الدجاجة، نقعد شحال ندير لها واحد الخويط نعقد لها هاد الشطون هنا. ونبدا شحال ملي تشحرت لينا هاد الدجاجة. دابا غنزيد عليها الكرعون ونسد عليها تدخل الطياب. عندي الخضرة، هاد الكسكسو هو شرب لينا داك الماء ملي فزك. غنديرو دابا الفوق ورا الاولى، دابا هاد الكسكسو درت ليه الكره الاولى، نخليه واحد نص ساعة هنا بلا شرب هاد الماء اللي كندير ليه، وعاد نفورو الفوره الاخرى. دابا الدجاجة ملي ندخلها الطياب غندير هاد الخضرة. دابا انا درت ليه الفوره الثانية، دابا غنسقي نحلو شوية بحال هكا شي فرشيط ولا ونديرو في القصريه، غنديرو في القصريه هنا. دابا غنسقي دابا غنحطو هاد الدجاج الاول. حيدوا لي هاد الخويط باش نقيس نكمل سكين. هو الكسكسو اللي وجدت معكم بالصحة والراحة، اللي شجعني الله يعطيه قصر بالجنة، يا رب تكون هاد الدعوة مقبولة.